سلام عليكم. اليوم وصفتنا مهمة كتير، وصفتنا غير شكل. اليوم بهيدي الوصفة رح نقضي على السعال، على نزلات البرد، على ضيق التنفس. هيدي وصفة الدكتور الشهيرة. هيدي عندي البصلة اليوم بدنا نفضيها من الداخل لحتى نعمل فيها أروع دواء طبيعي 100%. رح نباشر بتقطيع البصل بهيدا الشكل من الداخل. بهيدي الطريقة منصير نعملهم بالسكين لحتى نقدر نفضي البصلة من الداخل. رح بلش فضيها بهيدا الشكل مثل ما شايفين. من المعروف أحبائي إنه البصل هو مضاد حيوي طبيعي لكل نوبات السعال المستمرة، كما إنه مليان بمضادات الأكسدة القوية والكبريت الأكثر من رائع والممتاز للقضاء على السعال. طبعا هيدا الكلام حسب الأبحاث اللي انعملت عن هيدي السمرة. وكمان البصل بيخفض نسبة الكوليسترول وبيمنع تخثر الدم. هيدول البصلات رح حطهم على جنب. عندي هون الثوم بدي باشر بتقشيرهم. أنا عندي هون تقريبا 3 حبات كبار من الثوم بدي أقشرهم كلياتهم، وبدي باشر بتقطيعهم قطع كتير صغيرة. الثوم معروف إنه مضاد حيوي طبيعي وفعال لنوبات السعال المستمرة، يعني الثوم كتير قريب من البصل بفوائده. كمان الثوم بيقلل من الاحتقان بالجهاز التنفسي وبيفتح لك كل أنفاسك، وكمان بيمنع نوبات الربو وبيقلل نسبة الدهون بالكبد. يعني يلي ما بحب الثوم أنا بنصحه إنه ياكل ثوم دايما، لأنه فعلا الثوم غير شكل. رح نقطع الثوم كتير صغير بهيدا الشكل أحبائي. كما إنه الثوم معروف إنه بيمنع وبيقتل كل الفطريات الموجودة بالمعدة. ينصح بأكل الثوم على الريق كل يوم الصبح، بتشيل كل الجراثيم الموجودة بالجسم. رح نقطعها كلياتها بهيدا الشكل. بنحاول نقطعها قطع صغيرة قد ما فينا بهيدي الطريقة. أحبائي إذا بعدكم مستمرين معي لهلأ خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو. هيدا الموضوع بيسعدني جدا. إذا كنتوا جداد بالقناة وبعدكم ما اشتركتوا حبيتوا المحتوى وحابين يوصلكم مني كل جديدة، نزلوا لتحت لأسفل الفيديو تبصوا اشتراك وفعلوا الجرس وكبسوا على كلمة الكل. هلأ رح جيب البصل اللي أنا فضيتها وبدي شيل الثوم وحطهم داخلها. حطيناها مثل ما شايفين بهيدي الطريقة. هلأ بدي جيب العسل. العسل ما شاء الله مجمد عندي لأنه عنا برد كتير. العسل معروف أحبائي أنه بيمنع التهابات الحلق والبلعوم، يعني هو مضاد لكل الجراثيم الموجودة بالجسم وبيعطي طاقة كتير قوية. بنحط العسل مباشرة فوق الثوم بهيدا الشكل. رح ننزلها، رح نعمل يعني تقريبا نحن حطينا ملعقة من العسل. رح حط ارجع السكر. هون أنا حطيت ربع ملعقة من السكر، رجعت حطيت نصف ملعقة من زيت الزيتون ورح أخلطهم. وبدنا نترك هيدي الوصفة لمدة 12 ساعة على الضبط. بعد 12 ساعة أحبائي هيدي الوصفة رح يصير عنا رغوة كتير كبيرة عليها، ورح يصير عنا شي شبيه بالرغوة البيضة. هلأ بعد شوي بفرجيكم كيف صارت مهمة كتير أحبي. هلأ أنا شلتها حطيتها على جنب. البصل الباقيين اللي أنا شلتهم قبل شوي رح باشر بتقطيعهم من جديد. بدي نعمهم شوي صغيرة. رح حطهم بطبق جانبي. رح جيب البقدونس
أنا بنصح يلي ما بحب ياكل بصل ياكل بصل، وإذا بتخافوا من رائحة البصل إنها تضل على إيديكم أو تضل بريحة نفسكم، كلوا بعض البصل بقدونس. البقدونس بيقضي فورا على رائحة البصل. فلعشاق البصل يلي بحبوا ياكلوا بصل مع الأكل ما تخافوا، بعد البصل كلوا عرقان من البقدونس وبيمشي الحال. حطينا البقدونس مباشرة فوق البصل، ورح ارجع نزل فوقهم مباشرة ربع ملعقة من السكر، مش ملح، سكر. ورجعت نزلت ملعقة من العسل. هيدي الوصفة أحبائي بتقوي المناعة، بتخفف التورم بالفم، بناكلها على الريق لأنها رح تعطينا طاقة ورح تقضيلنا على الجراثيم الموجودة بالفم من وراء السعال القوي أو الإنفلونزا. في ناس وقت يسعلوا بينزل دم من تمهم، فهيدي رح تقضي على كل الجراثيم المسببة لهيدا الموضوع. كمان عصرة ليمونة حامضة كاملة صغيرة بهيدا الشكل بنخلطهم كتير منيح وبنتركهم لمدة 12 ساعة. بعد 12 ساعة رح تطلع رغوة بيضة بسبب ملعقة السكر اللي نحن حطيناها. وفيكن أحبائي تجيبوا بصلة تفضوها وتحطوا بقلبها فقط سكر، تاني يوم بتتحول لعسل، بتحول لعسل البصل. بنقدر كمان ناكلها على الريق. هيدول كلهم الوصفات بناكلهم كل يوم على الريق الصبح أحبائي. صدقوني صدقوني رح تدعولي، فعلا وصفات مهمة كتير لهيدا الطقس، رائعة ومجربة ومش من عندي جايبيتهم. جربوهن أحبائي ورح تدعولي. هون رح نخلطهم كتير منيح، ونحن عم نخلطهم بتلاحظوا اني عم هيك بمرت البصلة بالملعقة كتير منيح. هون بعد 12 ساعة أحبائي رح تعطينا رغوة بيضة. شوفوا اللون فتح وصار عندي رغوة بيضة، بتحسوها مثل العسل. شفتوا كيف الرغوة البيضة؟ هيدي كتير مهمة أحبائي، مناكلهم كل يوم الصبح ملعقة على الريق، وشوفوا شو رح يصير معكم. عن جد معجزة رح تصير. جربوها لأنه فعلا أكتر من رائعة ومجربة. بسرعة عملوا شير للفيديو لحتى يوصل لأكبر عدد من الناس، وكل الناس يستفيد من هيدي الوصفات المهمة كتير. وكمان بالنسبة لوصفة البقدونس والبصل كمان أعطت عنا رغوة بيضة، مثل ما ملاحظين هيدا الرغوة اللي بيضة كمان ملعقة على الريق، ورح فعلا تحسوا إحساس كتير حلو، ورح يخف عندكم السعال تقريبا 70%. جربوا الطريقة ورح تدعولي. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله هيدي الفكرة تكون عجبتكم وحبيتوها. بسرعة اعملوا شير لكل الأصحاب لحتى الفيديو يوصل لكل حدا محتاجه، لأنه فعلا اليوم وصفتنا مهمة كتير، واليوم قدمت لكم إياها. إن شاء الله يا رب تكون عجبتكم. أنا هلأ بدي ودعكم إلى اللقاء. ما تنسوا بسرعة اعملوا شير للفيديو.